مستمعينا الكرام، مرحبا بكم في لقاء جديد، لقاء مباشر على الإذاعة القريبة منكم ميد راديو، برنامجكم سيدتي سادتي. سعيدة بلقياكم في التواصل معكم مجددا. نتمنى أنكم تكونوا دائما في أحسن أحوالكم وتكونوا كتقضيو معنا أوقات ممتعة ومفيدة. شهية طيبة لكل من هو على مائدة الغداء، طريق السلامة لكل من هو على طريق. يومكم سعيد مستمعينا مستمعاتنا، مرحبا بكم. وكيف ما تعودتوا في لقاء يوم الخميس، لقاء اللي من خلاله كنعطيو مجموعة من الحيل المنزلية، وأيضا كتكون فرصة باش نجاوبوا على جميع أسئلتكم ونستقبلوا ايضا اقتراحاتكم لانه لقاء منكم وليكم. فاهلا وسهلا ومرحبا بكل مستمعينا وبكل مستمعاتنا. غنكون سعيده جدا نستقبلكم اليوم دائما بحضوركم طبيعة الحال، بتواصلكم معنا مستمعينا. ارقامنا مفتوحه 0522 46 72 50 او 51 او 52، ايضا 0522 88 0060 ولا 61 ولا 62. ايضا ما تنساوش بلي يمكن لكم تواصلوا معنا على الصفحه الرسميه للبرنامج على الفيسبوك واللي هي سيدتي سادتي. شنو ظهر لكم في انتظار انكم توجدوا نفوسكم باش ننطلقوا معنا في هذا اللقاء اللي من خلاله نقدموا مجموعه من النصائح. نمشيو نتوقفوا مع فاصل موسيقي وراجعين لكم، بقاو معنا ما تمشيو فين. رجعنا لكم جديد مستمعينا الكرام على ميد راديو، مازال مواصلين ومازال مستمرين معكم. اهلا وسهلا ومرحبا بكل اوفيائنا وبكل مستمعينا اللي كيتابعونا دائما في هذا اللقاء المباشر واللي كيجمعنا بكم حتى الوحده. مرحبا واهلا وسهلا بكل اوفيائنا وبكل مستمعينا. غادي ناخذ بعض اسئلتكم، واكيد انه احنا دائما في تواصل معكم، وارقامنا الهاتفيه مفتوحه لكم باش تواصلوا معنا بطبيعه الحال وباش تعطيونا اقتراحاتكم وايضا اسئلتكم. اليوم ما بغيتش نعطي اقتراحات في الاول، وانما بغيت نجاوب على الاسئله، لانه المره اللي فاتت ما قدرتش اني نجاوب على اسئله المستمعات. ام ندى، صباح النور، الغزاله السكينه، نورتي من راديو، شكرا ليك، الله يحفظك ليا ويطول لي عمرك، شكرا ليك على هذه الكلمات الزوينه. سلام اختي سكينه، انا نوره من الدار البيضاء، الله يجازيك بالخير على المجهودات ديالك، الله يحفظك لاله وديال الطاقم كامل، شكرا، الله يخليك. عندي قفطان بيض منبت و الوسط بالعقيق، ملي جبتو من ماريو لقيتو ولاو فيه طبايع صفر ودار داك القفطان عزيز عليا، شنو ندير له؟ واش يوفقكم كتفيدوني بزاف، انا راني من المدمنات على هاد الاذاعه من 2011. هذا مشكل خايب، يعني سورتو في هاد الالوان المفتوحه. بصراحه انا كنوقع لي بحال هكذا، كانت عندي جليل بيضاء وملي جبتها لقيت فيها دوك النقطات الصفر، وانا ديتها المصبانه ولكن ما خرجتش ليا 100%. قالوا لي واحد الطريقه مازال ما جربتهاش. اول حاجه بعدا بانه مادام قفطان بالعقيق اياك تصبنيه في الدار. المساله باش اي حاجه عندنا منبته ولا فيها العقيق ولا شي حاجه هكذا اللي كتكون يعني دو فالور، من الاحسن اننا كنديوها للمصبانه، وكنطلبوا من المصبانه دير لينا لافاج سبيسيال باش كيتحيدوا الطبايع ويتحيدوا البقع، كيدير لافاج سبيسيال. لان لافاج سيك بالنسبه لهذا الشيء اللي كيكون منبت شي مرات تقدر داك العقيق يذوب ولا يتفرتت. لافاج بالماء عاوتاني تيعاود يخرج على هذا الشيء. فكاين واحد الطريقه انا مؤخرا كانت قالتها لي السيده في المصبانه، وانهم كيديروا لافاج سبيسيال باش يحافظوا لك على العقيق، وفي نفس الوقت كينقيو الطبايع بطبيعه الحال اللي كتكون. بالنسبه للطبايع السفر في هذا الثوب هذا، انا نصيحتي هو انك كتحكي لهم واحد شويه ديال صابونات الحجره في هذيك البلاصه ديال الطبعه، وديريهم في الشمس، يتاكسبوزا مزيان في الشمس حتى تنشف هذاك الصابون، ومن بعد دير المصبانه يديروا لك لافاج سبيسيال، وان شاء الله يتحيدوا البقع. هذه الطريقه انا باقي ما جربتهاش بالحق، غادي نجربها، لانه ما يرجع بقى واحد شويه ديتو المصبانه ديريكتومون بقى واحد شويه د النقط صفر. غادي ندير هذه الطريقه ديال صابونات الحجره ونكسبوزيها للشمس، ومن بعد نعاود نرجعها للمصبانه، وغادي نشوف رده الفعل كيفاش غتكون. تجربه غنجربها انا وياك لا نورا، ويكون خير باذن الله. لاله عائشه كتقترح علينا افكار زوينين، تبارك الله عليك، الله يبارك ليك. عطاتنا فكره بصراحه زوينه ديال القريحات، ديال الكونفيتور ولا ديال المطيشه الحوك، ولا باش ما نضيعوهمش. فكره زوينه، هي شداتهم غسلاتهم نقاتهم وجمعتهم في واحد يعني في واحد الباني ديال بحال ديال الدينوكس، ودارت الغطايات صبغتهم بالبرونز، ودارت فوق منهم حيوانات اللي كنشريوهم ديال وليداتنا. دوك الحيوانات كيكونوا صغيورين، كنشري واحد لا كوليكسيون بطبيعه الحال اللي كتكون
واخا سعيده غير دقه ما قالتش ليا كيفاش حيدات لاضات. سعيده باغا تمشي ديريها كتبان ليا، بغيتي تجربيها اييه واخ. المهم انا كنقول السيدات انهم يدخلوا لنا لاباج، انا غادي نحاول نبارطاجيها لكم. بحقيقه جا فكره عجبتني، لان خدات دوك الحيوانات الصغيره اللي كنشريو ديال وليداتنا وتا هما صبغاتهم بلاغجونطي ولصقاتهم فوق هذاك الكاس، ولات زويونه يعني فشكيا نقدروا نحطوهم نديروا فيهم شي ديكور ونديروا فيهم شي حاجه. غالبا هنايا باش نجاوب على السؤال ديال سعيده كيفاش حيدات لاضات، غالبا غتكون استعملات الماء السخون. انا كنقول غالبا غتكون استعمالات الماء السخون. نتمنى ان عائشه تعطينا الطريقه اكزاكتومون باش حيدات التاريخ وباش حيدات هاد الامور اللي كتكون مرسومه بالاسود. تبارك الله عليها، فكره زوينه. انا غنحاول نبارطاجيها مع المستمعات الكريمات دابا. وانا شفتها شنو حطات فيهم، يعني جا الديكور ديالهم راقي وزوين بزاف. الله يعطيك الصحه لاله عائشه، شكرا ليك، تبارك الله عليك على هذه الفكره، وتا حاجه ما تضيع. انا غادي نحاول نبارطاجيها مع المستمعات، لانه انا عارفه بانه غيكون صعيب عليكم باش تشوفوها ديريكتومون. واخا انا نبارطاجيها في الفاصل ان شاء الله، نحاول نبارطاجيها لكم في الاول ديال الصفحه. حتى لاله مريم قالت لها تبارك الله عليك، والله العظيم انا عطاتني يعني عطاتني رغبه في انني نمشي نصاوب هذه القضيه هذه، وفي نفس الوقت نرتاح فيها شي شويه، لانه شي حاجه كنديروها بيدينا، شي حاجه زوينه وسهله. قالت لاله عائشه صباح الخير اختي سكان، هذه طريقه لاعاده استعمال قرعه الدجاج بلا ما نرميهم. تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحه. السلام عليكم اختي سكينه، تبارك الله عليك وعلى البرنامج ديالك الرائع اللي كنستافدوا منه، الله يحفظك ليا لاله ليلى. سؤالي اختي سكينه هو طريقه تنظيف اواني الالومنيوم بدون استعمال الجيكس، وشكرا جزيلا. طريقه سهله، الواني الالومنيوم كما كانوا قالوا لنا المستمعات من قبل. عندك الا كنتي غادي تنظف البراد مثلا من الداخل، يمكن لك ديري الماء طيب حتى الفوق وديري عليه، ديري معاه خماره ديال الحلوى تخليهم كيغليو، فهي كتنظف الالومنيوم من الداخل. بالنسبه للتلميع برا، كنا سبقوا المستمعات اقترحوا علينا طريقه زوينه، وان كنشدوا الخميره ديال العجينه كنزيدوا معاها الصابون البلدي. اذا الخميره ديال العجينه والصابون البلدي تنخلطوهم تندهنوهم من الواني وتنخليوهم واحد ساعه حتى ساعه ونص حتى لساعتين، ومن بعد راه غير كندوزو غير بداك الجيكس الرطب كيحيدوا داك الاوساخ كامله وكيتبعونا دوك الاوساخ كامله وكيولوا كيلمعوا. الله يعطيك الصحه، تبارك الله عليك. اختي سكينه بغينا معلم نجار، واخا ان شاء الله باذن الله مرحبا. التنظيف الالومنيوم ممكن دهنيه غير بمعجون الاسنان وتخليه شويه وتحكيه غير بشي سربيته فازقه. يس هذا اقتراح، تبارك الله عليك لاله فاطمه الزهراء، مشكوره. صباح الخير اختي سكينه، كنحماق عليكم، تبارك الله عليكم، شكرا لك لاله صابرين. صباح النور حبيبتي سكينه، ما يكون عندك بهس بلي صوتك مبدل، الله يحفظك ليا اختي لاله يخطيك، لاله نهيد، لاله يخطيك، الله يطول عمرك. تعزينا الحراره الاخت وفاء، الله يرحم الاب ديالها ويوسع عليه يا ربي. يا ربي امين. هذا النهار الله يوسع عليه ضيقه القبور ويثبتوا يا ربي. كنبغيك بزاف اختي، نهارك مبروك، شكرا لك لاله نهيد، وحتى انا كنبغيك لاله يخطيك، الله يحفظك. صباح الخير اختي سكينه، الله يحفظك لينا عافاك. بغيت شي وصفه على حساب المانط باش ملي نصبنهم تبقى ريحه زوينه فيهم، شنو ندير؟ طريقه سهله وكنا قلناها الاسبوع اللي فات. اذا المانط ديالنا يستحسن اننا ما نصبنهمش بالمسحوق، نصبنهم بالشامبوان. ملي كنقول نصبنهم بالشامبوان كتكون فيه ريحه زوينه، مزيان اننا نصبنوا الموينطات ديالنا. كنديروا الشامبوان كنديروا معاه واحد شويه ديال الخل الابيض وتنصبنوا الموينطات ديالنا. من بعد ما كنصبنوهم طبيعه الحال كنشلوهم كنخليهم حتى كينشفوا ينشفوا. فاش نبغيو نديروهم في بلاستيكات ديالهم، يستحسن انه نشدوا واحد البرا نعمروها بلود كولون، يعني بديك ديك الريحه ديال ليطرو، ونتكيو هذوك المنطات، نعاودو نتكيوهم بديك الريحه، نخليهم يضربهم شويه ديال البرد. يعني ملي يكونوا ناشفين فضينا وسالينا كنتكيوهم بالريحه ديال هذيك الريحه زوينه، وتنخليوهم يتهواو، يعني كيضربهم البرد هكذا باش ما يغملوش لينا. ومن بعد كنطويهم وكنديروهم في البلاستيكات، ونقدروا نديروا معاهم كميمسات فيهم شويه ديال الورد وفيهم شويه ديال الخزامه عفوا سمحوا لي، ونضيفوا عليهم بطبيعه الحال واحد رويز ديال الكافور وتنديروه، كتبقى ريحه زوينه في نفس الوقت ما كيغملوش. مرحبا كل فرح. غير الكافور نديروه شويه لان الكافور مجهد تيخلي ريحه شويه قاصحه. غادي نمشي ناخذ مكالماتكم. غادي ناخذوا معنا هذه المره لاله الهام من ورزازات. مرحبا بك لاله الهام. الو السلام عليكم. اهلا وسهلا، اش اخبارك؟ لاباس عليك؟
كي دايره اختي سكينه؟ لاباس عليك؟ والله الا توحشكم بزاف بزاف وحتى حنا توحشناك، غبرتي علينا الهام. والله العظيم الا راني في واحد المنطقه غنقول لك في الاطلس الله بالصحه والراحه. الاذاعه ما كتشدليش تما، بحال خاصني شي حاجه. الله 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 بالصحه والراحه. لا ارتاحي مع راساتك وبصحتك وراحتك، الله يعطيك الصحه واستمتعي لنا بهذا الجو الزوين. والله الا الدنيا زوينه تبارك الله. الله يبارك. والهواء نقي وزوين. الله يبارك. قبل نجيو ان شاء الله. مرحبا بكم. الله يحفظك يا الهام. الله يحفظك، بارك الله فيك. انا ما بقيتش هنايا في هذه المنطقه، ولكن منين نعرفكم جايين نخلص عليكم ان شاء الله. الله يكبر بك لا الهام، شكرا جزيلا. لا لا يحفظك، الله يحفظك. الله يطول عمرك. لا لا والله العظيم الا هاد الايام اللي جيت والله الا ما كنشدهاش، الا بحال خاصني شي حاجه في عقلي. الله يحفظك ليا، الله يطول عمرك، بارك الله فيك. كنقولوا الله شاهد. عارفين اللي كاين لا الهام، والله يبارك ولا لا يخطيك علينا. الله يطول عمرك وان شاء الله بالصحه والسلامه وترتاحي شي شويه وراجعه لينا عاود. لا لا يخطيك اختي سكينه. مرحبا الله يطول عمرك. الله يحفظك. بغيت غير نقول لك تسمحي لي دابا اليوم زعما ما نقدرش نعطيك شي نصائح. اييه مرحبا ان شاء الله. راني جايه بواحد الجديد للبرنامج ان شاء الله، وغادي نتصل بك وغادي نعطيك نصائح. مرحبا لا اله. رمضان الله يحفظك. حنا كنتسناو النصائح اللي قلتي لنا ديال رمضان بطبيعه الحال، كنتسناوهم ان شاء الله. لا ضروري ان شاء الله تكوني معنا. تبارك الله. مرحبا. الله يحفظك. مرحبا بزاف. مرحبا الهام. مرحبا بكم اختي سكينه. مرحبا مرحبا. الله يحفظك، الله يحفظك. لا يخطيك اختي، تحياتي لك وعطله سعيده. تبارك الله عليك. مشكوره جزيل الشكر. يسلمك، خير ورباح. بارك الله فيك. مرحبا لا الهام، تحياتي لك وتبارك الله عليك، وشكرا لك على تواصلك معنا ان شاء الله. واكيد انا غتواصلي معنا باذن الله الاسابيع المقبله باش تعطينا مجموعه من الاقتراحات بطبيعه الحال اللي يمكن انهم يعاونونا في شهر رمضان. ما بقى لي والو ان شاء الله. السيده دابا راه اللي كتخمل واللي كتوجد ما بقى والو. نتمنوا ربي انه يبلغنا فضل هذا الشهر الكريم ان شاء الله، وحنا في صحه وعافيه يا رب، وكل شيء وكلكم تكونوا على خير. مستمعة كريمة، غادي نرجع للاقتراح ديالها. فوالا نشتو تو دو سويت. سمحوا لي. سلام اختي سكينة. واخا كنقلب على هذيك الطريقة اللي قالت انا شفتها، ولكن غادي نرجع لها. على اي حال نحاول نكمل الرسائل وغادي نلقاها في ضمن الرسائل اللي محطوطة. بالنسبة لاله بشرى كيظهر لي باقي لهنا. لا مرحبا. مرحبا الله يحفظك. بالنسبه لاله بشرى كنقول لها بانه بغات تجدد المحل ديال هاد الخياطات. نقول لها ان شاء الله يستحسن انك تصيفطي لنا هاد الصور نهار الثلاث باش كيكون معنا خبير ديكور سامي باش يعطيك اقتراحات سهله وبسيطه وبطبيعه الحال اللي تعاونك في هذا الباب هذا. فاهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. مسمى كتقول سلام اختي سكينه، تخوات ليا سنيده فوق البوطه وغرقات فاش بغيت نظف ما بغاش تحيد ليا. وخا لا طريقه سهله. سنيده دابا لانه يعني شدات في كان عليك الوقيته اللي دفقات سنيده تجمعي هذيك الساعه وتكون يعني تكون هذيك البوطه ديالك سخونه. الطريقه اللي غادي ديري دابا هو انه ولا عندك شوشوار في الدار، انا كنشوف الطريقه الاسهل شوشوار في الدار، غادي تبرونشي وغتبقاي طالقه على ديك السنيده حتى كتذوب. هي كتذوب وانت كتنظفي بطبيعه الحال. غتاخدي واحد شيفون غيكون فيه صابون سائل الواني ويكون فيه شويه ديال لوج يعني ديال جافيل انتي كتسخني في هذاك الشيء كيذوب وانتي كتزولي، تعاودي تشلي هذاك الزيت كتسخني بالشوشوار كيذوب وكتعاودي تزولي حتى يزول كامل. ومن بعد غادي تدهني هذيك البوطه ديالك كلها هي بمعجون الاسنان، غتخليه واحد شي شويه وغادي تنظفيه وغترجع كتلمع وكتبرق وما غيتبقى حتى شي حاجه من داك الاوساخ اللي فيها. مرحبا لاله، الله يا ودي. السلام عليكم لاله سكينه، عافاك مطيشه الحك اللي قدمت واحد السيده فيها الباربه في البرنامج ديالك، محتاجاها ضروري. شكرا لكم والمستمعات كلهم. مرحبا لاله. المستمعه كريمه كانت عطاتنا المقدار ديال 3 كيلو ديال المطيشه. كيظهر لي راه مستمعه اخرى حطاتها بلاتي نشوفها بالضبط. ندير كيلو د المطيشه قطعته على 4 ولحتى في الكوكوط زدت عليها باربه صغيره. حتى هذه الطريقه المستمعه كريمه كانت عطاتنا طريقه، قالت لنا غنديروا 3 كيلو ديال المطيشه معاهم الباربه كنديروا نص كيلو كناخذوا منهم وحده، يعني باش نشدوا العباره اكزاكتومون. باربه وحده وبطاطا وحده، شويه ديال الملح،
شويه ديال واحد شويه ديال الملح وواحد 2 معالق ديال سنيده وواحد يعني واحد شويه ديال الحامض يعني مطيشه كنحيدوا لها غير ديك النباته كنقسموها على 4 وكنديروها في الكوكوط تنزيدوا عليها بطبيعه الحال ديك الباربه من بعد ما كنكونوا غسلناها مزيان وحكينا لها شويه ديك الجلده ديالها والبطاطا كنقيوها بطبيعه الحال وتنديروها وكنضيفوا هادشي كامل وتنخليوها طيب واحد ثلث ساعه ومن بعد تنطفيو عليها تنخليوها حتى كتبرد وكنميكسيوها وكناخذوا يعني الخلاص ديال كتكون تقالت ونشفات واخترات مزيان وكنصفيوها وكتبقى عندنا مطيشه ديال الحك مزيانه. تبارك الله عليك لاله. وحتى الاقتراح اللي عطات لاله بسمتي اقتراح زوين يمكن يتجرب بطبيعه الحال. كاين اقتراح اخر اولا كاين سلام اختي سكينه شي حل الميدي عافاك بلا طباشير. لوميديتي بلا طباشير جربته وما دار لي والو. لوميديتي خاص تشوفي بعدا السبب ديال لوميديتي منين جا. واش عندك شي فويت الا كان عندك شي فويت خاصها تصلح. الا كنتي منك الحيط غالبا كتكون الشتا كتدخل ما بين الحيط كنتي منك السطح عفوا غالبا كتكون الشتا كتدخل ما بين الحرف فكتعطي لوميديتي يعني خاصك تشوفي السبب ديال لوميديتي عاد باش يمكن تلقاي الطريقه. اما الطباشير عمرو ما كان حل ديال لوميديتي. الطباشير كنديروه وسط اللواني بحال مثلا الونيد الفضه ولا هاد الاشياء اللي كنخافوا يكحلوا تنديروا في وسطهم طباشير فهو كيصم ديك لوميديتي. ما عطيتينيش بالضبط التفاصيل لا كوثر نتمنى تعطيني تفاصيل وفين عندك لوميديتي بالضبط باش نقدروا نعطيوك الطريقه او الحل اللي تبغي. لا منى عطاتنا حتى الحيوانات اللي استعملات بالنسبه للقراعي افكتيفمون هما هادو راه ما غاليينش بزاف راه تقريبا المجموعه كلها كدير شي 30 درهم ولا 35 درهم تيكونوا فيها شي 15 مع 16 15 ولا 16 ولا حتى ل 20 وحده. راه هادوك هما اللي كنستعملوا تلعبوا بهم وليداتنا هما اللي كيتستعملوا في هذا الباب هذا. الله يعطيك الصحه ما عندي ما يتسالك. غير سؤالي ليك لاله منى داكشي كتسمينا دابا كيفاش حيدتي التاريخ. انا قلت الماء سخون ولكن انت كيفاش حيدتيه؟ انا فقط بغيت تخمين قلت ممكن يكون الماء سخون الطريقه باش حيدتيها كيفاش حيدتيه باش ممكن نعطيو للمستمعات الطريقه. غادي ناخذ معايا لاله حفيظه من اكادير ونمشيو فاصل. مرحبا بك لاله حفيظه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. يا اختي سكينه لاباس عليك؟ الله يحفظك ليا لاله الله يطول لي عمرك. تحيه ليكي وتحيه للاخت سميحه وطاقم التقني ديال بيت غاطي. لا يخطيك لاله حفيظه الله يطول لي عمرك. شكرا. تفضلي لاله مرحبا. الله يخليك. بغيت عندي واحد السيله عندي واحد التويب مخلط. باش نقول لك كاين التيركوا مفتوح والتيركوا مغلوق وسميتو وفيه الذهبي. وبغيت نعرف كنلبس الفرانه بغيت نعرف شنو اللون اللي غيجي معاه انه اللون اللي يجي معاه. شنو هو اللون اللي في الارض؟ التيركوا. اذا غتخيطيه باللون ديال الارض كما كتقولنا لا خديجه. اللون ديال الارض باش تخرجي من يعني من باب واسع هكذا باش تبقاي قريبه للالوان اللي عندك. يعني داك اللون اللي كاين في الارض ديال الثوب هو اللي ترجعي له تخيطيه به ان شاء الله باذن الله. واحد سميت واحد سؤال اخر. عندي شي صدى في الارض اييه ديال البوطه وبقى لي الصدى يعني ما حكيت ما خليت ما درت ليه ما بغيتش يخرج ليا من واخا لاله مرحبا ان شاء الله نعطيوك طريقه باش تحيدي الصدى بكل فرح. عندك زليج في الارض؟ نعم عندك زليج. نعم كاين زليج وكاين لا موزيك. لا البلاصه اللي فيها الطبعه شنو فيها؟ بجوج فيها زليج ولا موزيك؟ لا كاين واحد البلاصه فيها دوش فيه جليج بيض وكوزينه فيها الموزايك. لا ايوا واخا لاله مرحبا لا حافظه بكل فرح. اهلا وسهلا. الله يودي مرحبا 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 مرحبا. نمشيو مستمعينا الكرام فاصل قصير وراجعين لكم نواصلوا معكم. بقاو معنا ما تمشيو فين. رجعنا لكم من جديد مستمعينا الكرام على ميد راديو. مازال مواصلين ومازال مستمرين معكم. اهلا وسهلا ومرحبا بكل اوفيائنا وبكل مستمعينا. تحياتي لكم وسعيده بلقيكم بالتواصل معكم. اهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. لقانا مازال متواصل في استقبال مكالماتكم واسئلتكم وغادي ناخذوا معنا مكالمه. معنا لاله ايمان من خريبكه عفوا. مرحبا بك لاله ايمان. لاله ايمان. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته.
كي درتي السكينه دابا سالي. الله يحفظك ليا لاله، انت على خير؟ الحمد لله كل الله شيء يطول لي بخير. عمرك، بارك كنشكرك الله فيك. بزاف على البرنامج، ولا سعيده اليوم حكاش غندوي معاك. الله يحفظك ليا، الله يطول لي عمرك، شكرا جزيلا. انا جزيلا سعيده بزاف. نعرفك اليوم لاله، مرحبا. بارك الله فيك، شكرا لاله يخطيك، تحيه لك وتحيه لكل المستمعات، كنشكرهم بزاف على النصائح اللي كيوجهونا اليوم، كنشكرهم بزاف، كنفكوا بزاف المشاكل بالنصائح ديالهم، الله كنشكرهم. يحفظك، مرحبا. وواحد السؤال من جوج ديال المستمعات وحتى ليك انت اختي سكينه. جيت عندي شريت واحد الحوايج بالبيض بودي والسروال ديالو، وجيت دابا كنصبن فيهم لقيتو اللون ديالو مبقاش بيض ولا كله صفار. والزوج ديالي كان دار واحد التريكو تحت واحد السرفات زرقاء، وتا هو السرفات طلقت ليه داك التريكو ولا كله باللون الزرق. هذا تركو بيض. تريكو بيضوي. وما عرفتش اش ندير، بقيت سامعه وما بقيتش عاقله. واخا نعطيك طريقه ايمان. اول حاجه داك اللي مطلق فيه الزرق ما غتخلطيش مع هاد البيضين اللي غير صفر. ياك غتاخدي واحد جوج ديال البرمات، غديري هادو لي بيضين اللي فيهم غير ديك الصفوريه بوحدهم، وغديري هذا اللي مطلق فيه الزرق بوحدو، واخا. وغادي ديري معاه خماره ديال الحلوه، وغتعمري الماء، وغديري خماره ديال الحلوه، وغتخليهم كيغلاو فوق البوطون وانت كتحركي، هما كيغلاو وانت كتحركي، هما كيغلاو وانت كتحركي، راه ما حدهم تيغلاو ما حد داك اللون كيبدا يحيد، داك اللون اللي ماشي هو داك تيبدا يحيد. من بعد تقدري هادوك اللي فيهم ديك الصفوريه وحتى هذا اللي بيض سميتو، غادي ديري واحد الا بان لك خرج داك اللون، غادي ديري واحد 2 معلقات ولا معلقه ونص ديال بيكربونات الصوديوم، وتزيدي عليهم واحد شويه ديال الخل ياك، وتخفيهم بالماء، وترقدي فيهم هذوك التريكويات ب3، تخليهم واحد شي شويه، ومن بعد تعاودي تصبريهم وتفركيهم عادي، وان شاء الله راه تخرج النتيجه مزيانه. شكرا بزاف. مرحبا لاله ايمان، الله يهلا، مرحبا بكل فرح، تبارك الله عليك، الله يبارك، مرحبا بك لاله، تحياتي لك. غنمشي هاد المره لمكناس لاله فاتحه. لاله فاتحه مرحبا بك. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. واشركم بركه، صباح سعيد، اهلا وسهلا. وانت كذلك لاله، بالصحه والسلامه وكل ما كتمنى يا ربي، الله يحفظك، بارك الله فيك، مرحبا عليكم، مرحبا ان شاء الله، مرحبا. أمين. اليوم لاله سكينه انا بغيت نعطي بعض النصائح مرحبا. بالنسبه للسيده اللي تتشري الدجاج يعني وتتبغي تستعملوه في ديك الساعه، ويعني تبقى لنا فيه ديك الزفوره ويعني ما تنقدروش ناكلوه. انا غادي نعطي واحد الطريقه اللي هي سهله. بعد ما تغسل السيده الدجاج ديالها بالطريقه العاديه، دير فيه واحد 2 معالق كبار ديال السكينجبير والحامض، وتخليه واحد المده ديال 4 ساعات ولا ثلث ساعه، وتستعمل الدجاج ديالها عادي، تيجي بحال راه استعملها كلو العطريه بشي اسبوع، يعني تيشرب العطريه ديالو نيشان، ما تبقاش لنا فيه ديك الزفوره. الله يعطيك الصحه، تبارك الله عليك. اهلا وسهلا. وبالنسبه كذلك للسيدات اللي تيشريو مثلا الحوت وتكون الله يحفظ العوان، تكون السيده مرهقه بالعمل ديالها وتتبغي تغسل، يعني هنا فاش تغسل تتخلي دائما تبقى لنا ديك الرائحه اللاصقه في لافابو ديالنا، ويعني كتلصق لنا في المعينات وكل شيء. هنا انا غادي نعطي واحد النصيحه. بعد ما تشري السيده يعني الحوت ديالها وتبغي تغسلو في شي سطل، وتجيب واحد الصفايه صفيه، يعني يبقى لها غير الحوت، وديك البقايا ديرها في واحد البلاستيكه، ديرها في القمامه ديال الازبال، شرف الله قدركم، وداك الماء ديال الحوت ترميه في الطواليط، يعني ما ترميش في اللافابو. هنا غادي يبقى لها دائما لافابو نقي، ما كان عندها حتى شي مشكل. نعم. ونصيحه اخرى بالنسبه للسيدات اللي دائما تيكون عندنا تنحتاجوا للعصير، تنبغيو نديروا العصير، ولكن تيكون عندنا واحد المشكل ديال احنا بالنسبه اللي تيبغيو البربه. هنا بعد ما السيده تشري واحد الكميه ديال البربه، تسلقها بشكل عادي، وتصفيها في واحد الشبكه وتخليها حتى تبرد، وتلففها في داك الكاغ ديال الالومنيوم وحده وحده، وديرها في المجمد، يعني في كل ما بغات تستعملها تجبدها وديرها في الماء بارد، غادي تزال هاد القشيره بالسرعه، وغادي دير يعني العصير ديالها كيف ما بغات. نعم. ونصيحه اخرى كذلك حتى بالنسبه اللي تيبغيو دائما هاد البربه تكون عندهم حاضره في لي صالات ديالهم، تيبغيو يديروا دوك الشليضات. هنا انا تنصح السيده باش تجيب واحد الكيلو ديال البربه،
وتسلقوا بشكل عادي وتخليه حتى يبرد وتخليه في هذاك الماء ديالو ديروا في واحد الجبانه المخصصه لذلك. وفاش تبغي يعني تستعملوا صافي تجبدوه بشكل عادي ما عندها فيه حتى شي اشكال، غتبقى غير تجبد ودير غير المهم داك الماء هو اللي تيعقم منها هاد البربه وما تيخليهاش تولي لنا بشي طيبه اخرى ولا شي حاجه. وداك الماء ما نضيعوش، راه نقدروا نديروه في وصفات طبيعيه بطبيعه الحال لان هي من الجمال. ما نضيعوش هذاك الماء د البربه، يعني الواحد يقدر يدير معاه يعني شويه ديال سنيده ويديرها مع داك الماء د البربه ويدير بها كوماج الرجلين. يقدر يدار بها يعني الجلفات ديال البربه نقدروا نديروا بها واحد ترطيب للفم، يعني نديروا بها انتي كوماج الفم كتخلي الفم يعني الشنايف ديالنا كتخليهم غوز. يعني راه بزاف الحوايج نقدروا نقترحوهم. الله يعطيك الصحه تبارك الله عليك. نعمل لا واش باقي الوقت؟ تفضلي. مرحبا. وكاين عاوتاني عندي واحد النصيحه بالنسبه للسيدات اللي دائما الحمد لله هذا وقت الخرشوف القناريه القوق كتبغي دائما السيده يعني تسربي راسها وتنقي هادشي، ولكن تيبقى لها ديك الصباغه في اليدين يعني داك السواد تيكون خلق لها ازعاج. قبل ما تبدا السيده تستعمل هذا يعني تنقي اي خضره من هادشي اللي ذكرت دهن يديها بالحامض مزيان وعاد تستعمل يعني الخضر ديالها عادي، راه ما تيبقى لاش هاد السواد في يديها يعني صافي تيولي بسرعه غير كتوصل صافي تيمشي. وبالنسبه للسيدات اللي دائما تحتاجوا يعني تيقول لك انا بغيت ندير جافيل الحويجات ديالي ولكن كاين فيهم الحويجات اللي ما تيتحملوا لنا الجافيل يعني تيكون هكاك هما في الوينات وتيمشي لنا داك الشيء. هنا فاش تبغي السيده تصبن الصبين ديالها العادي دير معاه معلقه صغيره ديال الصابون البلدي في يعني في لاماشين ديالها وتخليه يدور عادي راه ما تيبقالاش ديك الطبيعه كامله تتمشي. يعطيك الصحه. نعم. بالنسبه للسيدات اللي تيكون عندهم الدم في الحويجات مثلا تيتقاسونا الوليدات هكا ولا تنقصوا يدينا بشي حاجه ولا مثلا يعني هنا الدم بالحوايج بصفه عامه تعمل غير الصابون البلدي على ديك البقعه اللي عندنا فيها الدم وتخليها حتى تنشف ثم تصبنها بشكل عادي وراه تختفي هذه الطبعه بشكل نهائي. وتبارك الله عليكم. الله يبارك لك. جزاك الله عليك. الله يعطيك الصحه. شكرا جزيلا ليك لاله وتحياتي ليك مشكوره جزيل الشكر بطبيعه الحال على كل المعلومات اللي عطيتيها لنا فاتحه من مكناس. تبارك الله عليك. الله يعطيك الصحه. بغيت غير نشكر المستمعات الكريمات. عجبني الحال بزاف. دابا انا كنحاول نقرا الرسائل ديالكم لانه كثير تبارك الله ما شاء الله باش نقدر نجاوب عليها كلها. الله يبارك لكم. ولكن اللي فرحني هو ان بزاف المستمعات خداو البادره وكيجاوبوا بالاقتراحات اللي تيعرفوا اللي خدتكم عليا. الله يعطيكم الصحه. واكيد انه البرنامج منكم وليكم وبيكم. راه الاقتراحات ملي كنجيبها راه من عندكم. انا راه فقط كنسمع من عندكم وكنبحث من عندكم وكنشوف من عندكم وتنقل المعلومه بيناتكم. فتبارك الله عليكم وشكرا جزيلا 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 على التفاعل اللي كيفرح القلب واللي خدتكم عليا. غادي نشوف فاصل قصير وراجعين لكم. بقاو معنا ما تمشيو فين. احنا مازالين دائما استقبال مكالماتكم وغنمشيو ناخذوا معنا لاله الكبيره من سيدي سليمان. مرحبا بك لاله الكبيره. الله يبارك فيك. دايره؟ الحمد لله. انت على خير؟ كاينه شي فضوره؟ كاين شي هو زوين؟ الحمد لله. الله يبارك يا لاله. مرحبا بك لاله الكبيره. الله يبارك فيك. شكرا. عافاك. عندي واحد السؤال. عندي واحد الفراشه وبقى جديده كانت صبنتها ورشيت عليها واحد المسحوق. هي ديال الثوب ديالها ديال الحرير ومخدومه بالسم. وصبنتها المره الاولى بواحد المسحوق الاول ما وقع عليها حتى شي حاجه. وليت صبنتها ودرت عليها مسحوق اخر بدلته على المسحوق الاول ولاو ليا فيها واحد ليطاش صفر مبغاوش يتحيدوا ليا. هي نشفات شحفات ولا لا؟ لا هذيك الساعه صبنتها ومني نشرتها لقيت فيها هذوك ليطاش هكا صفر كامله الثوب ديالها كامل. اش من لون هي؟ بحال مبقعه بسميتو بجافيل. اش من لون هي؟ في الخضر. بحال تبقعات من جافيل. اذا داك المسحوق فيه شي حاجه اللي قريبه لجافيل. ما بغيتش نقول السميه ديال المسحوق. لا من بلاش بلاش الكبيره. المشكل هو انه البقع ديال جافيل ما غيحيدوش. ما قلت زعما كان تقدر تصبغ ولا شي حاجه واخا ديتها مشيت صيفطها حتى لكازا زعما كالمصباغ تقدر تصبغها ولا هذا ساعه ما بغاوش قالك ما تصبغش. وقلت زعما الحرير صعيب يتصبغ. الحرير صعيب يتصبغ. والبقع واش معيقه ولا كتجي فحال مرشوش بها الثوب؟ ماشي بزاف اغلبيه في الجناب هما ما معيقنش. ما تيبانوش بزاف. هي داك الثوب ديالها ما بقاش كيف ما كان في النظره الاولى ديالها. يعني واش هي كتبين لك بانه بحال الثوب مرشوش؟ يعني بحال منه فيه ولا بقع ديال جافيل ديك التبرقيعه الخايبه؟ باينين هذاك ليطاش بحال دايره بجافيل.
للاسف لاله الكبيره يعني جافيل اصعب حاجه يمكن تمشي للحوايج، ما عندهاش حل، لانه صافي كياكل هذاك اللون، ما كتلقاش فرصه ديال انك تعاودي تصلحي كما قلتي انت، تصيفطي حتى المصبانه وقالوا لك يمكنش يصبغوها لك حيت صافي تبقعات بهذاك اللون. انا النصيحه اللي غادي نقول لك هو انه يعني صبنيها في الشامبوان، عاود ديري غير واحد البينيو هكذا، وديري شامبوان ديري لها غير رويس ويكون معاه واحد نص كاس ديال الخل، وديري الرويس وشوفي واش الثوب غادي يرجع يثبت كي كان، ماشي لاطاش، غير الثوب باش ترجع ليه ديك الحيويه ديالو، لان انت كي قلتي صافي الثوب حتى هو زعما دارت اش نقولوا لها مشى ليا المصطلح، اش نقولوا شي حاجه اللي كتبرقع، يعني الثوب دبل ولا مشى له داك اللون ديالو، مشى له داك البريق ديالو، بهات فوالا لقيت المصطلح بهات، الثوب بهات. فحاولي انك ديريها الطريقه هذه لعل وعسى يرجع شويه الثوب للنضاره ديالو. ولكن باش تحيد البقعه ديال جافيل راه مستحيل، هذيك بقعه مستحيله ما كتحيدش، جافيل ما كيحيدش. فردوا البال دائما، حاجه لابسينها زوينه ولا عزيز عليكم، عرفوا بان البقعه ديال جافيل راه ما كتحيدش. وانا شخصيا شحال من بيجامه مشات ليا بالبقع ديال جافيل وما كاينش عندها حل. زعما هذه المساله هذه اقتنعت بها عن تجربه، واقتنعت بها عن تواصل مع السيدات، بان البقع ديال جافيل ما عندهاش حل. فردوا البال في التعامل مع جافيل ومع هذه المساحيق اللي ما كنكونوش كنعرفوها ولا كتكون مجهوله. ناخذوا معنا لاله فاطمه من ودائما الله يخليكم قبل ما ناخذ لاله فاطمه، اي حاجه عندنا زوينه ما بغيناش نديوها المصبانه ولا ما قديناش نديوها المصبانه، رويس بالشامبوان، ندير لها غير رويس هكذا بالشامبوان، نشللها ونشرها. ويستحسن ان الحاجه الا كانت عزيزه وغاليه نديها، يعني عزيزه عليا انا وبغيت نحافظ عليها، نديها المصبانه تسبن ونجيبها للدار كتكون احسن. لاله فاطمه من مكناس، مرحبا بك. السلام عليكم حبيبه. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. الله يطول لي عمرك. لا لا يخطيك، الله يحفظك، بارك الله فيك. الله يحفظك يا بنتي، الله يحفظك ويخليك الموالين دارك. امين امين. الله يكرمك، شكرا. عواش مبروك، كنحماق عليك يا بنتي. الله يحفظك ليا لا فاطمه. الله يطول لي عمرك. والله يا حسيت بها دابا، انا كنحس بداتي تبورشات معاك. الله يحفظك بنتي ويخليك لوالديك. امين يا ربي، امين، ويخلي لك معزاليك لا فاطمه. كل سوء امين يا رب، امين يا ربي. يا بنتي ما تمنيتيو هاد العواشه يا ربي امين. المسلمين حبيبه يا ربي امين. لا فاطمه اقسم ما تفكرتيني، دعي معايا الله يخطيك. كندعي معك حبيبه لحقاش كنحبكم كاملين، انت ولا انا كاع اللي في غادي. الله يطول لي عمرك لا فاطمه، ونفرح بزاف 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 الا جيتي للدار البيضاء وجيتي عندنا نشوفك. الله يكرمك حبيبه ديالي. الله يطول لي عمرك باذن الله. الله يطول لي عمرك. كنقول لك الحبيبه الله يجزيك بخير. دوزتي ديك واحد ديك مطيشه ديال الحب قالتها واحد المراه وما عقلتش عليها، مطيشه فيها قالت لك باربه وفيها بطاطا، مع ما كنكتبش بنتي. نعاودها لك دابا تو دو سويت، نعاودها لك دابا. انت مهمتي غادي تاخذي، انا نعطيك المقدار اللي عطات المستمعه الكريمه، قالت لك سديري 3 كيلو ديال المطيشه ياك، كتحيدي لها غير النباته، تغسليها مزيان، تديري لها ديك النباته درويس وكتقسميها على 4 بزريعتها بكلشي ياك. كتزيدي عليها باربه، الباربه القياس كتاخدي كتشري مثلا 6 كيلو ديال الباربه، وحده من داك 6 كيلو، يعني كلهم يكونوا قد بعضياتهم ياك. غتشديها تغسليها مزيان، تغسلي ديك الباربه مزيان وتقشريها شي شويه وتقطعيها على 4 وديريها حتى هي مع ديك المطيشه ياك. غتاخدي واحد البطيطه حتى هي في نفس المقدار، يعني نص داك المقدار، بطيطه تكون كبيره، غادي تغسليها وتنقيها وتقطعيها وترميها مع ديك المطيشه. غتزيدي عليها واحد 2 معالق ديال السنيده، وغتزيدي عليها واحد شويه ديال الحامض ومليحه ياك، وغادي ديريها كطيب. غديرها طيب واحد ثلث ساعه، غادي تبان لي من تحلي عليها راه غتلقيها اختارت وتلقيها شدات في راسها. ومن بعد غادي تشدي ديك الصفايه ديال المطيشه وتصفيها باش يبقى لك هذاك، يعني كتحيدي تحيدي ديك الجلفه وداك الشيء اللي يكون مشى معها، كطحنيها تحيدي تحاولي تحيدي شويه من ديك الجلفه ولا طحنيها بجلفتها اللي بغيتي. وهي عندك مطيشه ديال الحك واجده. الله يكرمك حبيبه ديالي. مرحبا بميمتي. الله يحفظك. الله يحفظ عليك حبيبه ديالي. شكرا وسلمي لي على انا تايا. الله مرحبا. سلامك يوصل لاله فاطمه. اللي شافي بالطوي عاودينا المقادير بحال اللي ما قارياش يا بنتي. الله يحفظك. والله انت احسن من اللي قاريه بالله. حيت عندك قلب زوين، ربي معاك ربي معاك. ما جاتش بالقرايه ميمتي، جات بالقلب الكبير. الله يحفظك. الله يحن عليك عوض. امين. الله يطول لي عمرك. اللي يخطيك لاله فاطمه. الله يجعلك من اهل الجنه يا ربي. امين. انا وياك، احنا وياك وجميع المسلمين يا رب.
بكل سوء بنتي، بكل سوء شر خلقي، ما ربي ينور لك طريقك. الله يحفظك الله يحفظك، الله يبارك لك لاله فاطمه، شكرا بزاف لاله خطك، كنشكرك بزاف لاله فاطمه، وتبارك الله عليك والله يحفظك والله يخلي لك صحيحتك وعواشرك مبروكه وان شاء الله بالصحه والعافيه، ومرحبا بك بطبيعه الحال، ونتمنى من كل قلبي انني نشوفك. الله يحفظك لاله فاطمه، شكرا لك. كنشكر سعيده عقال رفقتنا اليوم في الاخراج، وسامحه استقبل مكالماتكم، ما سخيتش بكم الصراحه، ولكن وقت البرنامج وصل للنهايه ديالو. نتمنى انكم تكونوا قضيتوا معايا يوم ممتع، كانت او ساعه ممتعه. كنعتذر من المستمعات، حاولت انه اليوم ما نعطيش اقتراحات ونقرا اسئلتكم، ولكن تبارك الله اسئله كثيره، نتمنى نكون قدرت نجاوب عليها. وتحيه لكاع المستمعات اللي كيجاوبوا على المستمعات وكيعاونوني الله يخطيكم، شكرا لكم، راه منكم وليكم. الله يخلينا لبعضنا يا رب، وعواشركم مبروكه تدخل عليكم ان شاء الله بالصحه والسلامه والعافيه وزياده الرزق وكل ما كتمناو يا ربي. تحياتي لكم وتبارك الله عليكم، ونهايه اسبوع موفقه، نلقاو ان شاء الله نهار الاثنين. ودائما الحياه المنزليه، كونوا معنا ما تمشيو فين. تحياتي لكم، شهيه طيبه، دمتم في رعايه الله، الى اللقاء.